وبركاته. معكم من قناة تكنولوجيا العراقية. اليوم معانا شرح كيفية تهكير كلاش اوف كلانس. طبعا تهكير مو وهمي وما يحتاج CD ولا اي شي، طريقة سهلة. اول شي تدخل الاعدادات، بعدين على الواي فاي، بعدين على اعدادات الشبكة، تمسح ال DNS وتكتب بدال DNS بديل، راح اعوف لكم اياه description، 5. هذا هو. تطلع تدخل على كلاش، مثل ما شفت تهكرت كلاش اوف كلانس، وانا هسه هكرتها قبل وبعد هي نفس الاسم ونفس الشي، تشتغل بيه. okay، طريقة مرة حلوة، بس انت هسه ما تقدر تفتح اي شي على النت، لا فيسبوك ولا اي شي، الا ما تدخل ترجع الواي فاي، تبقى قريتك نفسها للمهكرة، وتمسح ال DNS وتطلع ويرجع نفسيته القديمة. وهذا شرح اليوم، اي استفسار تلقونه على clan اسمه العراقيين. مشكورين.